احنا هنا بقى خدنا ايه؟ خدنا البرميتر والاريا بتوع السكوير والريكتانجل. فلو انت عايز تحفظهم بسرعه تعالى اقول لك تحفظهم بسرعه ازاي. نقول سايد باي 4 سايد باي سايد لينث بلس ويدث all باي 2 لينث باي ويدث. عايز تحفظهم بسرعه تقول كده سايد باي 4 سايد باي سايد لينث بلس ويدث all باي 2 لينث باي ويدث. طب بعد ما تحفظهم بسرعه كده تقول ايه؟ هتقول ده برميتر وده اريا، ده برميتر وده اريا. يبقى انا احفظهم كده ده برميتر وده اريا، ده برميتر وده اريا. سايد باي 4 سايد باي سايد لينث بلس ويدث اول باي 2 لينث باي ويدث. برميتر واريا وبرميتر واريا. دول بتوع السكوير ودول بتوع الريكتانجل. دول سكوير ودول ايه؟ ريكتانجل. طب احنا دلوقتي عايزين ناخد بقى الدرس الثالث. الدرس الثالث بيتكلم عن المسائل العكسيه. يعني مثلا هنا بيقول لي الاريا اوف ريكتانجل 32. هنحط خط تحت الاريا و30 ايه؟ الاريا ب 30 ايه؟ الاريا اوف ريكتانجل 32. هو بيقول لي اللينث 8. اللينث 8. طب انا لما اسمع كلمه اريا اوف ريكتانجل مخي هيروح على انهي قانون؟ الاريا اوف ريكتانجل لينث باي ايه؟ لينث باي ويدث. اللي مكان ال 32 دي يا جماعه عباره عن ايه؟ دي عباره عن لينث باي ويدث. طب هو بيقول لي ان اللينث هنا ب 8. اللينث ب 8 يعني دوت ب 8. طب ما نشوف 8 باي كام هنا عشان يدي لك 32. حد حافظ الجدول؟ عايز واحد حافظ جدول الضرب. 8 باي كام يديني 32. دور في الجدول الصغير اللي هي 4. مش 4 باي 8 32. يعني انا المفروض ايه؟ 4. يبقى انا لما يقول لي الويدز بكام؟ هقول له الويدز ب 4. طب 4 ليه بقى؟ عشان 4 باي 8 ايكوال 32. يبقى عايز واحد حافظ جدول الضرب. يبقى دي عايزه واحد حافظ جدول الضرب. اما يديني الاريا بتاعت الريكتانجل ويديني واحد منهم هما الاثنين وعايز الثاني، يبقى دي عايزه واحد حافظ جدول الضرب. خد بالك احنا بناخد النهارده العكس. لما تحب بص خلينا في الريكتانجل. الاريا قانونها ايه؟ لينث باي ويدث. لينث باي. لو عايز تجيب اللينث هتعمل الاريا ديفايدد ويدث. لو عايز تجيب الويدث الاريا ديفايدد لينث. عكس بعض. بس هو كده كاتب لك هنا اهو. الاريا اوف ريكتانجل قانونها ايه؟ لينث باي ويدث. طب انت لو عايز تجيب اللينث هتقول اريا ديفايدد ويدث. لو عايز تجيب الويدث هتقول اريا ديفايدد لينث. الاريا اوف ريكتانجل لينث باي ويدث. الاريا اوف ريكتانجل لينث باي ايه؟ لو عايز تجيب اللينث هتقول اريا ديفايدد ويدث. لو عايز تجيب الويدث هتقول اريا ديفايدد لينث. يعني لما تحب تجيب اي واحد من الاثنين الصغيرين تعمل اريا ديفايدد الثاني. عارف ليه بقى؟ انا هديك اكزامبل بسرعه كده. افرض ان اللينث والويدث كل واحد فيهم بص افرض اديت لك ريكتانجل كده. ولكن ده ب 3 وده ب 2. تعرف تجيب الاريا؟ هتقول لينث باي ويدث يعني هتقول 2 باي 3. تطلع كام؟ تطلع 6. تطلع كام يا بابا؟ طب الاريا ب 6. افرض قلت لك الاريا ب 6. هات واحد من الاثنين ده يعني خبيت ده. هتعمل 6 ديفايدد 3 يديني 2. لو عايز تجيب ده هتقول 6 ديفايدد 2 يديني 3. طب في واحده ده مثلا في الديفايد ببقى زعلان منها كده مش بحب الديفايد قوي. خلاص اقول لك ممكن بلاش الديفايد، ممكن تعمل حاجه ثانيه. يعني انت لو عندك الاريا ب 6 وفي واحد من دول موجود وانت عايز تجيب الثاني تدور في جدول الضرب. يعني مثلا لو ده 6 وده 3 اعمل ايه؟ اقعد ادور في جدول 3 اشوف 3 باي كام يديني 6. الاقي 3 باي 2 يديني 6. يعني مثلا لو عندي ده 6 ودوت 2 وانا عايز اجيب ده ادور في جدول 2 اشوف 2 باي كام يديني 6. زي ما انا عملت هنا. هو ده اللينس كان بكام؟ مش كان ب 8؟ اقعد ادور كده في جدول الضرب اشوف 8 باي كام بحيث يديني 32 علشان دي الاريا. الاريا المفروض ان هي لينث باي ويدث. قانون الاريا لينث باي ويدث. فانا بدور في جدول الضرب اشوف كام، بشوف فين، بشوف 8 باي كام عشان يديني 32. فلو انا حافظ الجدول وشاطر في الجدول هلاقي 8 باي 4 يديني 32. طيب السؤال الثاني
بين الويدز اوف ريكتانجل ايكوال ايه؟ او انا بسال عن ايه؟ عن الويدز اوف ريكتانجل. طب هل هو اريا ديفايدد لينث ولا اريا ديفايدد ويدز ولا لينث باي ويدز ولا اريا باي لينث؟ لو انت خدت بالك هنا هتلاقي مستر نبيل مديني 3 قوانين اهو. الاريا لينث باي ويدز، فاللي عايز اللينث يبقى اريا ديفايدد ويدز، فاللي عايز الويدز يبقى اريا ديفايدد ايه؟ اللينث. هو هنا عايز الويدز. الويدز يبقى نعمل ايه بقى؟ اهو مش هو لينث باي ويدز؟ لما تحب تجيب الويدز ده هتعمل ايه؟ هتقول اريا ديفايد لينث. هو عايز الويدز. الاريا انا هكتبها لك اهي، الاريا ايكوال لينث باي ويدز. فهو لما يطلب الويدز اجيبه ازاي؟ يبقى اعمل الاثنين دول ديفايد. يبقى اقول ايه؟ اريا ديفايدد لينث. يبقى تبقى اريا ديفايد لينث، يبقى نختار دي. ده جاي على صورة تشوز. دي كانت كومبليت بس دي تشوز. طب تعالى معايا هنا، معانا السؤال الثالث والرابع والخامس. هنبص مع بعض كده. بين البارامتر اوف ريكتانجل 30 اللينث 10 يبقى الويدز كام؟ احنا المره اللي فاتت لما كنا بنتكلم عن السكوير قلنا البارامتر بتاع السكوير فرخه. حد فاكر؟ قلنا فرخه وماما بتقسم الفرخه على 4 حتت. يعني مثلا لو قال البرميتر ب 40 واقول البرميتر ده كانه فرخه، بس ماما هتقسمها على 4 يبقى كل واحد منابه 10 10 10 10. ده بالنسبه للسكوير. البارامتر بتاعه عباره عن فرخه بس ماما بتقسمها على 4. طب انا هتفق معاكم على اتفاق دلوقتي ان اي بارامتر يعني فرخه. اي بارامتر يعني ايه؟ بس بيتوقف على ايه بقى؟ ماما هتقسمها ازاي؟ يعني مثلا لو قال لي بارامتر سكوير، بارامتر يعني فرخه، لو قلت لي سكوير ماما هتقسمها على كام واحد؟ على 4. طب لو قال لي بارامتر ريكتانجل، عارف ماما هتقسمها كام؟ هتقسمها على الاثنين. البارامتر اوف ريكتانجل او بارامتر ده يعني الفرخه، كانه الفرخه، بس الفرخه هنا بتاعت الريكتانجل. طب احنا قلنا الفرخه لو هي بتاعت السكوير ماما بتقسمها على 4. طب الفرخه لو بتاعت الريكتانجل ماما هتقسمها على الاثنين. يبقى ماما هتمسك الفرخه تقطعها نصين، وبعد ما تقطعها نصين هتدي بابا نايبه وانت هتاخد الباقي. هتدي بابا نايبه وانت هتاخد الايه؟ طب تيجي نلعب اللعبه دي مع بعض. دي معناها الفرخه بتاعت الايه؟ الريكتانجل. بكام بقى؟ ب 30. طب تيجي ناخد ال 30 دي نقسمها نصين. ها هي ال 30 نصها كام؟ لو انت معاك 30 جنيه، لو معاك 30 جنيه وعايز ماما هتقسمها نصين، يبقى ده ياخد 15 وده ياخد كام؟ 15. يبقى ده نص الفرخه هنا كام؟ 15. يبقى ده النص اهو. يبقى ماما هنا قسمت الفرخه نصين. طب هتدي بابا نايب، بابا ياخد كام منهم؟ 10. طب ما تعمل بقى كده ماينس ايه؟ 10 عشان تعرف انت نايبك كام. يطلع انت نايبك كام بقى؟ 5. يبقى هنا 5. هديك اكزامبل تاني. تعالى ناخد اكزامبل تاني. افرض قال لي ان البارامتر بتاع الريكتانجل، بصوا معايا على البورد اهو. هديكوا اكزامبل تاني زيها. افرض قال لي البارامتر بتاع الريكتانجل 100 سم، وقال لي ان اللينس ب 30. هات الويدز بكام؟ اول حاجه بنعمل ايه؟ بارامتر يعني فرخه، بس هنا ماما هتقسم الفرخه ايه؟ نصين. ال 100 لما تقسم نصين تبقى كام؟ 50. هتدي بابا نايف. ال 50 بابا هياخد منهم 30. لما ياخد منهم 30 يتبقى كام؟ 20. يعني كانك بتعمل ايه؟ بتعمل 100، نعمل لها ديفايدد 2 يطلع 50، وال 50 هتشيل منهم نايف بابا ده اللي هو ال 30 يتبقى لك انت ايه؟ 20. طب تعالى نعمل دي كده. انا عملت ايه؟ خدت ال 30 اهي خطوات اهي. خدت ال 30 عملتها ديفايدد 2 طلعت 15. وال 15 دول بابا خد نايبه منهم، نايبه اللي هو كام؟ 10. يعني ماينس 10 يتبقى كام؟ 5. فهي بتتعمل كده. طب بصوا معايا مسألة تانية. بين البارامتر اوف ريكتانجل ايكوال ايه؟ هو انا عايزك تكتب القانون. طب يا جماعة القانون بتاع البارامتر اوف ريكتانجل ايه؟ لينس بلس ويدز اول باي 2. طب اديك اشكال القانون كده يكتبها كده. لينس بلس ويدز اول باي 2. اقول له صح. طب فعلا اكتبها بطريقة تانية، هديك الاشكال كلها. بص عشان هي ممكن تتكتب بكذا شكل على فكرة.
ممكن واحد يكتبها ازاي سنه رابعه؟ ممكن واحد يكتبها لي كده، بص ده كده صح. طب افرض جالي السؤال على صوره الشوز، شوز يعني اختيارات، ولقيت دوت مش موجود في الاختيارات، اعمل ايه؟ على فكره دي الاجابه اللي هتبقى هنا، هي الاجابه دي. ان انا اقول له ايه هنا؟ اقول له اريا ديفايد لين. انت لما تحب تجيب الويدز يبقى تعمل اريا ديفايد لينز، ولو عايز تجيب اللينز يبقى اريا ديفايد ويدز. طب بص هنا، ممكن اقول لينز بلس ويدز اول باي 2. طب ممكن بقى هنا مثلا ما لقيتش دي في الاختيارات، بس لقيت دي 2 باي لينز بلس ويدز. هل دي هي دي؟ لينز بلس ويدز اول باي 2 دي هي دي. طب كده مثلا ما لقيتش لا دي ولا دي، في حل تاني؟ 2 لينز بلس 2 ويدز هي. يبقى هنا لما نجيب البارامتر اوف ريكتانجل في 3 قوانين تحفظهم، او هما نفس القوانين، بس ليه 3 اشكال. هو قانون واحد ليه 3 اشكال، لا اما لينز بلس ويدز اول باي 2، لا اما اكتب ال 2 في الاول 2 باي لينز بلس ويدز، لا اما اقول 2 لينز بلس 2 ويدز. ليه بقى؟ لان بص يا شباب الريكتانجل بيبقى مرسوم كده، ده اسمه لينز وده اسمه ويدز. طب ما ده برضه اسمه ويدز وده اسمه ايه؟ لينز. يبقى هو في كام لينز؟ في 2 لينز. طب في كام ويدز؟ في 2 ويدز، فممكن اقول 2 لينز البارامتر 2 لينز بلس 2 ايه؟ ممكن اكتبها كده، اكتبها بخط واضح شويه اهو. ممكن نقول البارامتر 2 لينز بلس 2 ايه؟ ويدز. طب ممكن اقول لينز بلس ويدز واحطها في قوسين واقول باي 2 ده البارامتر. طب ينفع اجيب ال 2 في الاول؟ اقول 2 باي وافتح قوسين واقول لينز بلس ويدز. اوكي ده صح وده صح وده ايه؟ صح. طب بصوا مساله كمان معانا اهي، بيقول لي هنا ريكتانجل اوف بارامتر 20. بارامتر 20 احنا قلنا بارامتر يعني الفرخه، بارامتر يعني ايه؟ بس هنا بقى مش الفرخه بتاعت السكوير، لو هي الفرخه بتاعت السكوير بتقسم على 4، انما لو الفرخه بتاعت الريكتانجل ماما بتقطعها نصين، تدي بابا نايبه وانت تاخد الباقي. طب تعالى نعمل كده، هنحط خط تحت كلمه ان هو ريكتانجل وان هو بارامتر وان هو 20. نعمل ايه بقى في ال 20 دي؟ هنكتب ال 20 اهي، ماما هتقسمها نصين، هيطلع ايه؟ النص الفرخه بتن. التن ده بقى هتروح مديه بابا نايب، بابا هنا اللي هو اللينز، يعني التن ده هنشيل منهم كام بقى؟ المناب بتاع بابا اللي هو ال 6، يتبقى ايه بقى؟ فوق. عارف بقى لو انت رسمت الريكتانجل كده وحبيت تفكر فيها، الريكتانجل ده هو بيقول هنا ان البارامتر ب 20، البارامتر يعني كل دول مع بعض ب 20. طب اللينس ب 6، اللينس اللي هو الطويل، دايما اللينس هو الطويل والويدز هو القصير. طب اللينس بكام؟ ب 6. اللي انت جبته ب 4 ده هو مين بقى؟ هو الويدز. طب هو طالب ايه يا شباب؟ الاريا. انا سامع حد بيقول لي يا مستر الاريا دي يعني يقصد لينس باي ويدز، هقول له برافو. ما بص اهو الاريا قانونها ايه؟ لينس باي ويدز. يبقى الاريا دي يعني ايه؟ يعني لينس باي ويدز. يبقى تعمل ده باي ده. انت لما يقول لك عايز اريا بكام هقول له ايه؟ هقول له 4 باي 6. 4 باي 6 ايكوال 24. طب نسال سؤال، ده سنتي وده سنتي، يبقى دي سنتيمتر وعليها 2 علشان هي اريا. اوكي؟ ثانك يو، ونكمل ان شاء الله المره الجايه.